النرجسي عمره ما هيقولك انا اتهزمت، عمره ما هيعترف انك انت غلبته، بس في لحظات معينة وافعال معينة كده، ردود افعال بتكشف حقيقته. اللحظات دي بالنسبة له بتكون عبارة عن نهاية اللعبة، اللحظة اللي بتكسر فيها غروره وبيفقد فيها سيطرته، وبيعرف انك مش الضحية اللي كانت تحت ايده من زمان. في الحلقة دي هقولك على العلامات الواضحة اللي لو شفتها هتتأكد انك فعلا هزمت النرجسي وحطمت اكبر نقطة ضعف عنده، غروره. لكن قبل ما نبدأ موضوعنا النهاردة، حابب أفكركم إني بقدم جلسات استشارات أونلاين لأي حد محتاج دعم أو بيمر بعلاقة مؤذية أو صراع نفسي صعب. التفاصيل كلها هتلاقوها في وصف الفيديو تحت. خليني أوضح نقطة مهمة قبل ما نكمل. أنا ممكن أتكلم طول الحلقة بصيغة المذكر علشان أوصل المعلومة بشكل أسهل أو أسرع، لكن لازم تبقوا عارفين إن الكلام عن النرجسية مش مربوط بجنس معين. يعني النرجسي ممكن يكون راجل وممكن يكون ست، وكل اللي بنقوله هنا بينطبق على الاتنين من غير استثناء. لما النرجسي يا جماعة بيتواجه بحقيقته أو يتكشف سلوكه، بيحصل له انهيار داخلي حاد حتى لو ما بانش على وشه في اللحظة دي. النرجسي عايش حياته كلها جوه صورة مزيفة صنعها عن نفسه، شخص مثالي ومحبوب ومظلوم أو عبقري. ولما بيجي حد يحطه قدام مراية حقيقية تكشفه وتفضح التناقضات بين اللي بيقوله وبين اللي بيعمله، بيحصل زلزال جواه. هو مش بس ما بيحبش الحقيقة، هو بيكرهها وبيخاف منها جدا وبيعتبرها تهديد وجودي. مجرد انك تقول له انا فهمتك او انا شفت حقيقتك، ممكن ينهار، ممكن يتحول لانسان تاني تماما. ساعتها بيحصل له حاجة من اتنين: يا اما غضب هستيري يبدأ فيه يهاجمك بعنف او يهددك او يحاول يشوه صورتك بأي طريقة، يا اما يدخل في حالة يأس وضعف مؤلم، يحس انه اتفضح وانه فقد السيطرة. ودي أسوأ لحظة ممكن يمر بيها النرجسي. اللي بيكسر النرجسي يا جماعة مش إنك تزعق أو تنتقم، اللي فعلا بيكسره هو إنك تشوفه على حقيقته وتفضل ثابت مش خايف ومش متأثر. ساعتها بيحس إنه فقد أهم حاجة بالنسبة له، التحكم في صورته عنك، ودي بالنسبة له هزيمة ساحقة. كمان حاجة مهمة جدا، وهي إن النرجسي بيتكسر داخليا لما بيلاقي إن سلاحه الأقوى ما بقاش ينفع، سلاحه اللي بيحب يستخدمه دايما علشان يسيطر بيه على ضحيته، الجاس لايتنج، او بمعنى ابسط انه يشككك في نفسك وفي وعيك وفي احساسك باللي بيحصل حواليك. هو ما بيحبش بس يجرحك او يأذيك، هو عايزك تشك في نفسك، عايزك تقول يمكن فعلا انا اللي غلطان، او يمكن هو ما يقصدش، او يمكن انا اللي ببالغ. هو عايز يخليك تفقد ثقتك في إدراكك وتبقى محتاجه طول الوقت علشان تفسر لنفسك الواقع، كأنك طفل صغير مش عارف يميز بين الحقيقة والوهم. لكن لما بتيجي اللحظة اللي بترفض فيها اللعبة دي، اللحظة اللي بتبص فيها جواه وتفهم أسلوبه وتحط حد للتشكيك اللي بيزرعه فيك، وقتها بيحصل التحول. لما بتبدأ تتمسك بإحساسك وتثق في اللي شفته وتقول لنفسك أنا مش مجنون وأنا متأكد من اللي حصل، بيحس وقتها إنك خرجت من سيطرته. سلاحه المفضل وقع من إيده، صورته اللي رسمها لنفسه كأنه شخص مسيطر بدأت تنهار. اللي بيحصل وقتها جواه هو انهيار كامل، بيفقد أعصابه وبيدخل في حالة من الغضب الشديد لأنك كسرت واحد من أهم أركان لعبته. لما الجاز لايتنج ما ينفعش معاك، بيبدأ يشعر انه مكشوف وضعيف ومهدد. انت فعلا حررت عقلك، وده بالنسبة له خيانة، لانه كان دايما شايفك كأداة تحت ايده، يتحكم فيك وقت ما يحب، يشككك في نفسك وقت ما يحتاج يثبت قوته. لكن دلوقتي انت خرجت من اللعبة وهو مش عارف يدخل تاني، وده بالنسبة له هزيمة قاتلة. من اكتر الحاجات اللي بتكشف ان النرجسي انهزم فعلا، هي اللحظة اللي بيطاردك فيها في صمت من بعيد على السوشيال ميديا. بيبقى سايبك ظاهريا ولكن في الخفاء لسه ماسك فيك، بيتتبع كل خطوة بتاخدها، كل صورة بتنزلها، وكل نجاح بتحققه، وكل لحظة فرح باينة على وشك. بتبقى بالنسبة له طعنة في كبريائه. هو مش بيتابعك علشان يفرح لك او حتى من باب الفضول العادي، ولكن هو بيتابعك علشان جواه حاجة بتتقطع. بيحس بالحسد والغيرة والانكسار في كل مرة بيلاقيك بتضحك وهو مش في حياتك. بيشوفك كأنك بتقوله أنا نجيت. ودي أكتر حاجة توجع النرجسي، لأنه مش بيتحمل فكرة إنك تكون كويس من بعده، أو إنك تقدر تكمل حياتك من غيره، أو الأسوأ إنك تكون أسعد من وقت ما كنت معاه. المراقبة دي بتكون صامتة ولكن مليانة دوشة جوه عقله.
دوشة الهزيمة وضياع السيطرة والحصر على إن كل محاولات التدمير اللي عملها فيك ما جابتش نتيجتها، وبدل ما يشوفك متحطم ومكسور بيشوفك بتتعافى، وده بالنسبة له موت بطيء. مش ممكن أبدا هيقدر يفرح من قلبه تاني، لأنه فقد شيء كان شايفه ضمان لاستمرار شعوره بالعظمة، سيطرته عليك. كل بوست بتنزله وكل لحظة نجاح وكل خطوة لقدام هي رسالة واضحة له: انتهى وقتك ومش هيرجع تاني. لما النرجسي بيوصل لمرحلة انه مش قادر يسيطر عليك زي زمان او يحركك زي ما كان متعود، بيبدأ ينهار داخليا، بس بدل ما بيعترف بالهزيمة او يتراجع بيحول انهياره ده لحرب من نوع تاني، حملة ممنهجة لتشويه سمعتك. بيبدأ ينشر أكاذيب، يختلق القصص، يحكي تفاصيل مش حقيقية أو حتى ياخد حاجات حصلت فعلا ويقلبها لصالحه. بيحاول يظهر للناس إن أنت اللي مؤذي، أنت المجنون، أو إنك شخص لا يطاق، علشان يمنع أي حد إنه يصدقك أو يقف في صفك. الهدف الأساسي من كل ده مش بس الانتقام، ولكن إنه يحس إنه لسه عنده نوع من السيطرة عليك ولو من بعيد. اللي بيحصل هنا مش بس محاولة تدمير صورتك، ولكن كمان هو انعكاس مباشر للي بيحصل جواه. النرجسي بيكون في قمة الهشاشة النفسية في اللحظة دي، لأنه فقد السلاح الوحيد اللي بيعرف يستخدمه، وهو التحكم. وكل ما بيزيد الهجوم عليك كل ما كان ده دليل أقوى إنك خرجت فعلا من تحت سيطرته، وإنك بقيت خطر على صورته اللي بيحاول يثبتها للناس. أكبر دليل على إنك هزمت النرجسي لما تلاقيه بيجري وراك بالكلام مش بالأفعال، لما سلاحه الوحيد يبقى لسانه لأنك حميت نفسك من إيديه. لما بتوصل لمرحلة تبقى فيها محصن ضد التلاعب وبتشوف كل أساليبه على حقيقتها من غير ما تتأثر، اعرف إنك وصلت لنقطة مفصلية في تعافيك، ونقطة انهيار بالنسبة له. في الماضي كان بيعرف يلف ويدور ويشككك في نفسك ويغير الواقع بكلمتين، بيخليك تحس بالذنب وإنك أنت السبب حتى وإنت المجني عليه. لكن دلوقتي ما بقاش يقدر، كلامه بيعدي عليك كأنك لابس درع نفسي بيحميك من كل سهم مسموم. ردوده اللي كانت زمان بتحيرك أو بتكسرك بقت دلوقتي مكشوفة ومفضوحة وسخيفة. ساعتها النرجسي بيبدأ يحس بعجز حقيقي، لأن أسلحته القديمة اللي كان دايما بيكسب بيها ما بقتش تنفع. وأسوأ حاجة ممكن تحصل للنرجسي إن الضحية تتحول لحد واعي صاحي فاهم ومش بيصدق حاجة غير إحساسه الحقيقي. الإحساس ده بالنسبة له كارثة، كارثة لأنه بيعني إنك خرجت من تحت سيطرته، وإن سلطته عليك انتهت، وإنك بقيت شخص أقوى صعب يتخدع وصعب ينكسر. وده أكتر شيء بيخوفه، لأنه بيعرف جوه نفسه إن اللحظة اللي الضحية بتصحى فيها هي اللحظة اللي النرجسي بيتهزم فيها. لما بتوصل لمرحلة التعافي الحقيقي، اللحظة اللي بتبص فيها للماضي من غير ما يخليك تبكي أو يكسر قلبك أو يخضك، ساعتها اعرف إنك قطعت المشوار الأصعب وخرجت منه أقوى. لما بتبدأ تحس إنك مش محتاج تبرر لنفسك ليه حصل كده أو تدور على إجابات من اللي أذاك، ولما تبطل تراجع الرسائل القديمة وتبعد عن مراقبة سلوكياته وتبص لنفسك لأول مرة كإنسان يستحق وتصدق ده من جواك، يبقى أنت مش بس شفيت، أنت انتصرت. لما بتقوم من العلاقة دي وأنت لسه قادر تحب وتحس وتتفاعل، ولما ترجع تبني نفسك من الأول وتكشف قوتك اللي كنت ناسيها، ولما تحط حدود وتعرف تقول لأ وتختار الناس اللي تدخل حياتك بعناية مش بدافع الاحتياج، ده مش تعافي عادي ولكن انتصار كامل. النرجسي كان هدفه الأساسي يكسر روحك، يشككك في نفسك، يخليك دايما في دوامة ضعف واحتياج وخوف. فلما تقوم وتقف على رجليك وتبص في المراية وتشوف نفسك من غير خداع ومن غير خوف ومن غير احتياج لأي إثبات خارجي، ساعتها النرجسي بيكون خسر كل شيء. لأن انت مش بس تعافيت، انت وصلت للوعي وللسلام وللرضا، وده أعظم انتقام من أي نرجسي في الدنيا. لما كنت جوه العلاقة كان الخوف هو السلاح الأكبر اللي النرجسي بيستخدمه علشان يسيطر عليك. خوف من رد فعله، من زعله، من عقابه الصامت، من نظرته الجارحة، من نبرة صوته العالية، من تهديده بالهجر أو الإهانة أو حتى الابتزاز العاطفي. الخوف كان زي الحبل اللي ربطك ومش قادر تتحرك إلا في المساحة اللي هو سايبها لك. كنت دايما بتراجع نفسك قبل ما بتتكلم، بتحسب ردود أفعاله قبل ما تفكر تقول أنا تعبان أو أنا متضايق. لكن لما تبدأ تحس إنك مش خايف، إنك مش مرعوب من إنه يمشي أو يبعد، وإنك بقيت شايفه على حقيقته،
ودي لحظة تحرير، لما تكتشف انك تقدر تواجهه من غير ما قلبك يدق بسرعة، من غير ما تتوتر او ترتبك. ولما تلاقي نفسك بتتفرج على محاولاته القديمة للسيطرة وتضحك، ساعتها بس اعرف انك كسرت اهم قيد كان ربطك بيه. الخوف عمره ما كان ضعف منك، ولكن كان نتيجة تلاعب مدروس. النرجسي كان بيغذي الخوف ده كل يوم ويخليه يكبر جواك لحد ما تبقى أسير له. فلما تبطل تهتم برأيه، ما ترجعش تستنى رضاه أو تحس بتأنيب الضمير من غير سبب، ولما تبقى قادر تقول أنا مش خايف منك، حتى لو ما قلتهاش بصوت عالي لكن قلتها بقلبك، وقتها تبقى فعلا حر. وساعتها النرجسي اللي كان شايفك نقطة ضعف وسهل السيطرة عليك، بيبقى هو اللي متحطم، لأن أقسى هزيمة عليه هو إنك تبقى مش خايف. إحساس الفقد يا جماعة بالنسبة لك ممكن يكون حزن أو وجع أو اشتياق، ولكن بالنسبة له هو الفقد معناه الرعب. مش لأنه فقد شخص بيحبه، لأن النرجسي ما بيعرفش يحب، هو بيفقد السلطة، السيطرة، المصدر اللي كان بيغذيه بالإعجاب والانتباه والطاقة. لما النرجسي بيحس إنك خلاص خرجت من دايرته وما عدتش بتدور عليه ولا بتستنى منه رسالة ولا بترد على استفزازاته، بيبدأ يشعر بانهيار داخلي حقيقي. بيحس انه فقد اهم ممتلكاته، كأنك كنت جزء من صورته قدام نفسه، وكل ما تبعد الصورة دي بتتكسر اكتر، وده بالنسبة له كارثة. هو مش بيشوفك كإنسان، هو شايفك مصدر طاقة. فلما بتقفل السكة دي تماما وتحمي نفسك وتبعد بجد، مش بس بيحس انه فقدك، ولكن بيعيش حالة رعب داخلي حقيقي. رعب من الفراغ، ورعب من الوحدة، من انه يضطر يدور على ضحية جديدة من الصفر، ورعب أكبر من إنك تقوم وتعيش من غيره وتنجح وتتعافى وتنساه. وده أكتر وجع ممكن يحس بيه، لأنه بيفقد السيطرة وبيفقد الإحساس بإنه قوي. فلو وصلت للمرحلة دي، اعرف إنك مش بس نجيت، إنت وجهت له أكبر ضربة ممكن يتلقاها في حياته. خليك فاكر دايما، هزيمة النرجسي مش إنك ترد عليه أو تنتقم منه. هزيمته الحقيقية هي إنك تبقى حر وقوي وواعي ومش تابع ليه. كل مرة بتختار فيها نفسك على حسابه بتكسب، وكل مرة بتكمل من غيره هو اللي بيتكسر. أكبر انتقام من النرجسي إنك تبقى سعيد من غيره.